جابك؟ قل لي وش جابك؟ من مدة سكرت بابك ما عاد. يبا اس اذا صيحتك قلت لك سكتي قدامي قدامي، نزلي نزلي. اوقف هنا، دير بالك تتحركين، اذا لقيت شيء اعوفك وامشي، واذا ما لقيت شيء اتزوجك. ايش رايد؟ ليش ولك ليش؟ لا سأل على مرتك، لا تقول وين صار بيت دهر. هلا والله شباب، هلا بنات، وياكم داني وياكم آية. عندنا فرد مقطع جديد. مقطع جديدنا شنو؟ مقطع جديدنا منو أحلى مقاطع مضحكة عراقي جزء ثاني. قبل لا نروح لا تنسون like، اشتراك، هاي جرس الحجر هم طقوا. 1 2 3 let's go. نروح نشوف مقطع الأول. جابك قل لي وش جابك؟ من مدة سكرت بابك ما عاد غيابك. شو طابوقة هاي سخرية عمه. عمه ليش ما تاخذ من الصالون تبرك رجليك؟ انت الصالونات واللبخات والشرخات الجن مواليد 2005 امهات الدلي بلي. لك انت بقى عمه عادي. ولك صخيم الطيم، تعال رد مرتك لا اكسر ظهرها. ها يمه اليوم المشكلة علي من يمه. قلت جيبي لي من ردك $100، خلنا اروح انظف رجلي ايدي. تقول لي والله نظف رديك بصخره ما ادري شو اسمها هاي. ليش يمه ليش؟ انا تاريتي هيك الجازه. مديحه ليش السبسس؟ الله يطيح حظك، فشلتيني ويا امي. ادخل الجو يلا بسرعة. يمه عصات على فلوس، صدق كذب، امشيك على فلوس. أنا أنضل 8 وأنا أنطني 9. أمشي هلا نروح نشوف مقطع الثاني. أخوي بس الحساب. شوي وتعال. والله خطيه هذا راح يتفشل قدام حبيبته. هلا حبيبي، شلونك؟ شلون صحتك؟ كابتن نعطي فلوس شي شنو نعطي؟ سواك فشله. أنا أنطني 6 وأنا أنطني 7. أمشي هنا نروح نشوف مقطع الثالث. تعال نسوي من دباش، لا سأل لا خابر لا قال شنو ما تقول. خيولي يما خيولي. قبيلة مديحة والله ما كسرت يا واحد راح اسوي كلش منتهي ميت. ها عمي. ها ايش رايد؟ ليش ولك ليش؟ لا سأل على مرتك، لا تقول وين صار بيت دهر، صارها 10 ايام ما ماكله. ولا هي تعاندني قلت خليها تقطع عدالها. ايه حقك بسيطة، انسى مديحة. انا ما ماكل صار لي 5 ايام ما مخليك ما بحقي. وعبوي. ايه؟ هو عمي يقول صار له 5 ايام ما ماكل. انت كذاب انت. ايه لو صدق مريض كان حسينا بيه. وداعتك يا عمي ما مخليك ما بحلقي. انا انطني 8 وانا انطني 9. امشي نروح نشوف مقطع رابع. فارغ. ايه اصعد اصعد. انا الله والديك. وانت توصل خالي. هذا احول خلق فصل يا بالكروه. اوصل للجراج خالي. اي كروته 10,000. هو اعمى وما اشوف، دخل لطي هاي 5000 وقل له هاي 10. تفضل خاله هاي كروتك. هاي شني؟ بعد 10,000. معليش بعد 10، هي كروتك 10,000 وهذا انا 5 اعطيتك. شاو هذا اللي وياك ما اعطاني كروه. كنوه شوفنا 2 هذا. هاك هاي كروتك يلا، هاي 10,000. انا انطني 6 وانا انطني 5. امشي هنروح نشوف مقطع خامس. صباح. من الصبح صاير؟ والله جاياتني خواتي ومتونسه وبالي مرتاح وادق وارقص بكيفي. تدقين وترقصين لا خواتك، لو خواتي جايات كان ظليتي تدقين وتلطمين. اي خوش عليك وتحط خواتك مثل خواتي. انا الكيوتات. لا كيوتات ولا بطيخ. ولا بطيخ. خابريهن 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 شوية ماكو ميتات علي جايات خواتك. خابريهن يلا يلا بسرعة بسرعة بسرعة. الو جاية ماكو والله بتجنن على والديها. وصلت الرسالة؟ لا تجن ميتات علي. يلا قومي سوي عشاء. قومي قومي قومي. طيب قومي سوي عشاء. طيب قومي خوات. انت ايش قاعد تنطي؟ انا نظن 9 وانا نظن 8. نشوف ما طلع. 6. اليوم وين ماخذ المسيونه ورايحين؟ اي والله يوم رايحين للسوق. ترحين ويانا؟ راح تروحك ان شاء الله انت وهاي ام القمر. دحيس قول امه حاضنة الصوبه حس شوي. اي يمه شلون انا ما حاس بيك؟ راح تجيب الصوبه اقوى من هاي. كلش مبين الاحساس يخر عندك. تاخذ مجموعتك وولي. يلا عم احنا رايحين للسوق، تردين اجيب لك وياي كباب؟ كباب يا ام القمر؟ تمشي تمشي روح بلا رده. يا حراوي يبا. بس اذا صيحتك قلت لك سكتي قدامي قدامي. نزلي نزلي. اوقف هنا دير بالك تتحركين، اذا لقيت شيء اعوفك وامشي، واذا ما لقيت شيء اتزوجك. ليش ما شو كيفتي؟ لا ما كيفت، بس ادري بيك ما راح تلقى شيء. دير بالك تتحركين، ظل واقفة ادري بيك كذابه، هسه راح القى شيء. صديق كذيب هنا. اما اروح ولا فقريات. فقر. كذاب، مو قلت اذا ما لقيت شيء اتزوجك؟ خوش حرام. انا مطنة 10 وانا مطنة 10. 10 10 20. اول مقطع صار 20. نشوف مقطع السابع. هذا نايمة حبيبي. ها نايمة؟ شنو هو الشيطان؟ أن الشيطان شكل إلى وجود صورة حيوان، أن الشيطان يتصور لا صورة. الشيطان. أنا أنظن 10 وأنا أنظن 9. هاي المقطع صار أحلى مقطع. إن شاء الله تونستوا من هاي المقطع. بعدنا مقاطع حلوة مميزة مضحكة وناسة. أنا وآية لا توصلون 1000 مشترك. لا تنسون like، اشتراك، هاي جرس الحجر هم. مع السلامة. لا تطيحين.